عليكم السلام. هذه الحلقة 98 بعنوان نبي الجنس السني. الله سبحانه وتعالى قال: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. هذا ينطبق على أئمة الأديان الأرضية الذين آذوا الله ورسوله بأن صنعوا شخصية للنبي تخالف ما جاء في القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى مدح نبيه في مواضع كثيرة في القرآن الكريم وعاتبه أيضا في مواضع كثيرة، لكن من أهم المدح الذي جاء في حقه عليه السلام في سورة المزمل قول سبحانه وتعالى له سبحانه وتعالى جل وعلا قال له: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. يعني أنه عليه السلام مع مهماته الكثيرة في الدعوة وفيما بعد في إقامة دولة وفي حروب دفاعية إلى آخره كان يقوم الليل ومعه طائفة من المؤمنين المتقين من أصحابه. هذا المدح في شخصية النبي الحقيقية في القرآن الكريم. الجماعة السنة بقى خلقوا شخصية مناقضة تماما للنبي بتاعهم. النبي بتاعهم لا علاقة له بخاتم النبيين عليه السلام. فالنبي بتاعهم عملوا ايه بقى؟ عملوا بتاع نسوان. واسمحوا لي بقى ان انا هزعل ويمكن اتنرفز يعني حديث انس بن مالك يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على النساء في الساعة الواحدة من الليل والنهار وهن 11. قال: قلت يا انس: او كان يطيقه؟ قال: كنا نتحدث انه اعطي قوة 30. وانس قالوا كان عنده 9. ونفس الحديث ذكره محمد بن سعد في الطبقات الكبرى في الجزء الاول عن النبي، وقال لك ان النبي كان اعطي قوة 40. طيب النبي بقى طول الليل يفوت على دي، لا مؤاخذة ينام معاها ويفوت عليه يفط عليها ويفوت عليه يفوت عليها، والجماعة بتوع اصحابه ماشيين وراه وبيقول لك كل ما يفوت على واحدة يقول لك بس، وبغسل واحد عشان خاطر يوفر في المية ويقول لك ان هو قوة 30 رجل في الجماعة، او في رواية اخرى 40. طب هم قاسوا الحاجات دي ازاي؟ حد منهم جرب وشاف ان هو قوته 30 او 40 رجلا في الجنس ده النبي بتاعهم، ده اللي اخترعوه، ولا هذا الذي يعبر عن عبادتهم ليس فقط للنبي وانما للغرائز. واكتر من كده في حديث ثاني رواه الترمذي وبقول لك: حبب الي من دنياكم الطيب والنساء. يا راجل بحب العطور البرفان وبحب النسوان. ده النبي بتاعهم. معنى كده ان الجماعه اللي هم بيمشوا ورا النبي وهو عمال بقى النبي بتاعهم هو عمال بيفط على دي ورا دي ورا دي 9 ولا 11 واحده بغسل واحد، برضه شايلين معاهم الطيب، يخش على دي وبعدين ياخد يعمل طيب، يحط برفان. الترمذي اللي روى الحديث الكذب ده عليه لعنة الله مولود سنة 209 في قرية ترمز في أوزبكستان الموجودة دلوقتي، ومات 279 وكان تلميذ للبخاري. طب البخاري ما ذكرش حديث، انت ذكرته مننا يا ابن الذين. تخيل بقى ناس من واحد من أوزبكستان اللي هي منها بخارى، منها البخاري ومنها الترمذي، ايه علاقته؟ مولود بعد النبي ب 200 سنة، ايه علاقته بالنبي في المدينة في الحجاز؟ ايه العلاقة؟ هو كده كل واحد منهم قاعد في البلاد دي في اوسط اسيا وغيره عمال بينخع حديث، وواحد ينخع حديث التاني يزود عليه الى اخره. وبعدين مش بس كده، البخاري عليه لعنة الله عامل الحديث بيقول لك: 5 لم يكن النبي يدعهن في سفر ولا حضر: المرآة والمكحلة والمشط والمضرة والسواك. ما كانش بيسيب المراية والمكحلة يكحل عينيه، والمشط يعمل شعره كوافير، وبعدين المضرة مش عارف المضرة دي ايه، والسواك معجون الاسنان، بس مش كنا عارفين بيستعمل معجون اسنان ايه. وبالتالي بقى
إذا كان هو النبي بتاعهم بيطوف على نسائه ال11 في الليلة الواحدة، كل ليلة، يا مؤمن يا مفتري، كل ليلة يفوت عليهم بغسل واحد، ينام مع دي وينام مع دي وينام مع دي واصحابه معاه، وبالتالي اصحابه ماشيين وراه وشايلينه لعدة الشغل اللي هي ايه؟ اللي هي المرآة والمكحلة. يتكحل يعني كله يتكحل ويبص نفسه في المراية قبل ما يخش على واحدة من دول، ويمشط شعره، وده عن الكوافير بتاعه جاهز، وبعدين السواق يعمل معجون مش عارف معجون ايه ويخش عليه، وهم ماشيين وراه بعدة الشغل. هذا هو نبيهم الذي اخترعه، لا شأن له على الإطلاق بخاتم النبيين الذي أرسله الله جل وعلا بالقرآن رحمة بالعالمين، والذي كان خلقه القرآن. وربنا سبحانه وتعالى نتذكر أن ربنا سبحانه وتعالى لعن أولئك الذين يؤذون الله ورسوله، إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. اللهم لعن البخاري وكل أئمة السنة وكل أئمة الشيعة وكل أئمة الصوفية وكل أئمة الأرثوذكسية والبوذية إلى آخره الذين يخترعون كلاما ما أنزل الله به من سلطان. وأحبتي لا تنسوا الاشتراك في أهل القرآن وفي أن تعملوا شير ولايك على هذه الفيديوهات، وكل أسئلتكم قد تمت الإجابة عليها في موقعنا أهل القرآن. وعليكم السلام.